مستمرين معكم جون 2019 بيبر 6 فارينت 1 والسؤال الثالث. سؤال يا جماعة عن الثيرمال. تعالوا نشوف الراجل عايز يعمل ايه. بيقول لي a student is investigating the rate of cooling of water under different conditions. A greater rate of cooling occurs if there is a greater change in temperature during the same period of time. يعني الأعلى rate of cooling بيحصل امتى؟ لما والله يكون التمبريتشر تشينج أكبر في نفس البيريود of ايه؟ of time. تمام. طبعا دي الاباريتس اللي هو هيستخدمها. تعالوا نشوف عايز يعمل ايه. مبدئيا عايزني اقرا الروم تمبريتشر في الثرمومتر اللي حضراتكم شايفينه. والله انا شايف ان ده فعليا 24 ديجري سيلسيوس. هيعمل ايه؟ بيقول لي the student pours 200 سنتيمتر كيوب of hot water into a beaker. جاب يا جماعه 200 سنتيمتر كيوب of hot water دلقهم في بيكر. او هي بقى she records the temperature theta of the hot water at time t. She immediately starts a stop clock. She continues recording the time and the temperature every 30 seconds. جابت ميه سخنه، حطت فيها الثرمومتر، وكل 30 ثانيه بتقرا درجه الحراره. فطبعا هو عايزني اديله الهيدنجز اوف التيبل. فتايم على سكند، طبعا ثيتا على ديجري سيلسيوس، تايم على سكند، ثيتا على ديجري سيلسيوس. تمام. طيب خلاص احنا كملنا. ركز بقى. هي عملت ايه؟ عملت اكسبيرمنت مره في بيكر ومره في ميتال كان مدهون اسود، يعني مطفي. خلاص. طيب وعايز يقارن بقى. ف in place of the beaker. طيب تعالى نشوف عايز ايه. بيقول لي look carefully at the readings in table 3.1 and table 3.2 و tick the box to show your conclusion. يا ترى الووتر in the beaker عنده greater rate than الكان ولا smaller rate؟ والله مش شايف فرق. بصوا يا جماعه، انت لو قارنت هنا خلال ال 150 ثانيه وهنا خلال ال 150 ثانيه هتلاقي في الكان درجة الحرارة نزلت من 93 ل 87، ده ماينس 6، يعني نزلت 6 ديجريز. هنا نزلت 5 بس. على فكرة الفرق مش كبير، يعني مش حاجة significant، مش حاجة واضحة اقدر احكم بيها. فلما يجي يسألني هقول له والله سعادتك انا مش شايف significant difference، انا مش شايف فرق واضح. طيب justify your conclusion by reference to the reading. هقول له بص، يعني ال temperature of water in the can نزلت by 6 degrees وال temperature of water in the beaker نزلت by 5 degrees، وانا مش، والفرق هنا ما بينهم درجة واحدة، فانا مش شايف ان ده difference يؤخذ بيه. تمام. نخش على السؤال اللي بعده. ده المارك سكيم. بيقول لي a student in another school carries out the experiment and reports that the rate of cooling of the water in the can is different from the rate of cooling in the water in the beaker. He plans a change to the experiment to find out whether this difference in the rate of cooling is caused by the matte black surface of the can being a better radiator of thermal energy than the shiny surface of beaker، ولا الميتال كان being better conductor. افهمك. وبعد كده بيقول لي suggest two suitable changes to the apparatus that the student could make. حبايبي انت دلوقتي عامل experiment مره في بيكر ازاز ومره في معدن، يعني كان معدن. والبيكر الازاز يا جماعه شايني، واحنا لسه قايلين ان احنا دهنين ده بلاك، يبقى ده بلاك. فالولد عايز يعرف هو يا ترى الفرق ده بسبب ان ده جلاس وده ميتال، ولا بسبب ان ده شايني وده بلاك؟ يعني إيه هو بسبب ايه؟ بسبب ان ده ازاز وده ميتال؟ يعني هل بسبب الماتيريال ولا بسبب السيرفس ان ده شايني وده بلاك؟ فتقترح عليه يعمل ايه؟ ما انا مش عارف، ما انا مش عارف هل هي بسبب الماتيريال ولا بسبب السيرفس. في حل ظريف. عايز تعرف اذا كان بسبب الماتيريال ولا لا؟ ادهن البيكر اسود. يبقى ده جلاس بلاك وده ميتال بلاك. تقدر هنا تعرف ويا ترى السبب بسبب ان ده الفرق بسبب ان ده جلاس وده ميتال ولا لا. او في حل اظرف، ادهن الاتنين شايني. ادهن الاتنين ايه؟ شايني. فsuggest two suitable changes to the apparatus that the student could make. هنقول له والله use a black painted beaker و use a shiny ايه؟
كان. يعني مرة قارن ما بينهم والاتنين مدهونين اسود، وقارن ما بينهم والاتنين مدهونين ايه؟ شايني. كده انت هتقدر تحدد هو يا ترى الفرق بسبب الماتيريال بتاعت البيكر، كون ده جلاس وده ميتال، ولا بسبب اللون، يعني بسبب الماتيريال ولا بسبب اللون. ده اجابة هذا السؤال. السؤال اللي بعده: suggest two variables that should be controlled in order to make the experiment a fair test. يعني أنا عايز الاكسبيرمنت دي تكون fair test. وكمان only one precaution that you would take in order to record accurate temperature readings. تعالوا نشوف الحاجات اللي تخلي الاكسبيرمنت دي fair test. رقم واحد: same room temperature. اتنين: same volume of water. نفس الفوليوم اوف ووتر هنا يكون نفس الفوليوم اوف ووتر هنا. طب دي بالنسبة ازاي اخليها fair test؟ طب ازاي اخد قرايه لتمبرتشر تكون كويسه؟ رقم واحد: look perpendicular to avoid البارالاكس. ايه كمان؟ قلب قبل ما تاخد الريدنجز عشان توزع الهيت كويس. ما تخليش الثرمومتر يلمس الاجناب او القاع. دي حاجات كلها تساعدني ان انا اخد قرايات باكيورسي اعلى. فهنقول له يا جماعه الفاريبلز تكون room temperature, volume of water. State one precaution that you would take in order to record accurate temperature readings. ممكن نقول والله بص على الثرمومتر perpendicular to avoid البارالاكس. ده المارك سكيم بتاع هذا السؤال. ده كان سؤال يا جماعة في الثيرمال بتاع جون 2019 بيبر 6 فاريانت 1. سؤال جميل جدا.